الله عليك. آليت على نفسي أن أقرأ هذه القصيدة أمام هذا الجمهور المثقف والواعي، لأن بسبب هذه القصيدة هددت بالقتل. والشجاعة موقف، وتبا للشاعر إن لم يكن شجاع. فأنا قصيدتي سيفي، لا أقصد شخصا معين ولا جهة معينة، لكن أقصد رجال الدين الفاسدين. ومن يجد، وأي رجل دين، أي رجل دين من يجد المواصفات التي سأذكرها داخل القصيدة فليأتي وليباهني وليس ليناقشني. المهدي من يظهر يجب علم الكتاب، وتظهر ويا زينب بعلم الحجاب. بجيشها تظهر زلم من بدر وحنين والعقيلة، بجيشها سكنة ورباب. يبني موكب باسم عبد الله الرضيع، الخلفة ما عنده طفل ينطي ثواب. العبر أعمى الشارعي عبر الصراط، ويدخل الجنة بكفالة بلا حساب. أنا منتظرة وكب بالي سؤال، وأي سؤال المفترض يلقى جواب. هو شاف الطف صدق زينب تقول حسين خبرك طاح من راس الحجاب، شوية خلي يستحي من حسين الخطيب. شوية خلي يستحي من حسين الخطيب، ولا يقول أم الخدر طرت شباب. خيمة يحرق بالطفل يقهر يتيم، وكان ثوب للعطش نار وشرار. الخنصر الهسه يتنفس بس تعال، الخاتم الضايع يدور له على دار. بس تعال وزورنا زيارة مريض، الرماد بالخيم ليها السحار. بدولة المهدي لو انت تدري ايش يصير، ملا باسم باكر يخليه وزير بدل اسم حمزة. بدولة المهدي لو انت تدري ايش يصير، ملا باسم باكر يخليه وزير، يبدل اسم حمزة الزغير للكبير، ويقرأ آية حسين ومصابه نشيد. باكر يفلش له جامع كم مضيف، ويمكن يخلي مناير على الرصيف. لأن ربى ليتام قد شريف، خاف من الله وستر مرت الشهيد. سيدي سيدي سيد أصحاب العمايم أخروك، سيد أصحاب العمايم أخروك، والله أصحاب العمايم أخروك. القاموا يبثون عطف شائعات، يا حلال الله عمايمهم كفيل قماش مو إسلامي لبسوا للحالات. سيدي سيد أصحاب العمايم أخروك، القاموا يبثون عطف شائعات، يا حلال الله عمايمهم كفيل قماش مو إسلامي لبسوه للحالات. التقاطع صاحظ الليل ونهار، والمآذن نايمة بوقت الصلاة. حللوا لارواحهم واحنا حرام. حللوا لارواحهم واحنا حرام. تمتعوا نسوان بس متزوجات. حللوا لارواحهم واحنا حرام. اتمتعوا نسوان بس متزوجات. انا ضد الجامع اللي يطرد يتيم، بس حن الشارع ساتر بنات. يم تشوف يصلي على التربه الصليب. يم تشوف يصلي على التربه الصليب، وبالكنيسه قرايه لحسين الذبيح. يم تشوف يصلي على التربه الصليب، وبالكنيسه قرايه لحسين الذبيح. والكنيسة تسوي للتركية ذان، وسني آية حسين ومصابه يصيح. ماكو مرجع يطبخ العيسى ثواب، خاطر الراهب يجي يحن الضريح. وتحضر ويا الزهرة مريم بالعزاء، ويقرأ مقتل بالصحن عيسى المسيح. صلوا على محمد وآل محمد. خادمك خادم.